السلام عليكم، السلام عليكم ناس اليوتيوب، السلام عليكم ولاد فاميليا، السلام عليكم ولاد فاميليا. هذه فيديو خفيفة، تفكرت واحد حبيبي اسمه سعد، دائما نقول له نطلع لك فيديو، نطلع لك فيديو، وما نضل تفكرت الأغنية هذه تاع شاب مامي زوج سعاني، هذه سير ما كاينش. الأغنية هذه تفكرت حبيبنا سعد كليمون، هذا مسلم عليك. قلت له دائما نقول له ندير لك فيديو، ندير لك فيديو، على اليوم قلت له ندير له فيديو كليمون فيرون. تفكرني في شاب مامي، شاب مامي حكموا عليه ب5 سنين، حكموا عليك فيش، حكموا عليك فيش. ربي ربي والله العظيم راح تبكيني، راك حكمني fou rire يا خويا سعد. هيا سعد هذا حبيبي، تلاقى في سكايب وليت فاميليا حتى تما، هيا تما كليت الملح تاعو، كليت الملح تاعو تما العزو، ترى نقولو العزو اكثر من خويا. المهم هيا مسكين راح vacances، صار كي شاب مامي راح vacances للجزائر، بالك وجد الكاميرا تاعو، الفاليزات والقش، هذا خالته لازم يدير لها محامه، عمته لازم يدير لها روبا، جارته لازم يدير لها قلعه ريحه، اختو لازم هذه. المهم راك تعرفوا الناس في الجزائر، باك تهبط مساكن كاع يستناو، والله غالب normal. هذه حنا كنا نستناو، حنا واحد الوقت كنا كان ال tour تاعنا كنا حنا نستناو كيف يجيو كي شي les immigrés كيف يعطونا قلعه ريحه ولا ما باش كاس سروال ولا. المهم مسكين سعد هذا، سعد كيما فيرون هبط للجزائر، شوف المكتوب، هبط للجزائر صاروا كي شاب مامي، هبط للجزائر باش يحكم vacances. هيا قدر الله ما شاء فعل، صارتلو accident، صارتلو accident، طفلة normale، هذيك الكاميرا، طفلة normale، الطفلة صارلها قسم طوموبيل. المهم جرى معاهم في السبيطارات وجرى معاهم في الدواء وشرا وكذا. المهم فهم باباها بلي ما كاين والو، ماشي حاجة grave ولا. هيا السلام عليكم، السلام عليكم، بقاو على خير، ما نعاش نشوفكم. وهذا vacances تاع الجزائر، كي لحق الجزائر، كي لحق فرنسا، عطولو برية. واش ندير برية؟ عطولو برية، قالوا له لازم تعقب شهر في السجون، في الحبس. دوك ما قالولوش واش من الحبس، الحراش، السركاجي، لومباز، فهمت؟ الحبس مازال ما قالولوش، قالوا تعقب الشهر. هذا ما شتيه حبيبي كذا، قلت له سعد كاين affaire، هذا تشيبا، تشيبا في اسمو ب l'euro، معليش نقبل l'euro normal، هذيك تشيبا انا نروح في بلاصتي نعقب فيها شهر. والخدمة نقول لهم بلي ودي راني congé، بصح راني خايف، لأن الحالة طولت، الحالة ما ولات تلقاك شي واحد يخلط فيك وشي ما دير له ولا، زعما هذيك الشهر تولي في 5 سنين تلقى روحك مع شاب مامي، الله يذكره على خير ان شاء الله، ان شاء الله ربي يخلص لك كاع المحبوسين، كاع اللي عندهم غمة ولا عندهم مشكلة، ربي يسهل عليهم. هذه فيديو تاع حبيبنا سعد كليمون فيرون كليمون، قال لك ما شهر، قال تحبط ما تحبطش، انا بالك ريشيرشي مون داري، قلت له كي شاف مامي ارواحنا نهبطو زعما ما يكون والو، بالك راه شوف juge normal، juge على بالك ما ياكلش تبنى، فاهم، ياكل l'euro، ال juge ما ياكلش تبنى، طبعا تشي با normal، من هذا بعد normal نحبو. هيا عبدنا الفيديو هذه même temps ندير الفيديو تاع اسمو ولا لي ربي اللي كاين. شوف شوف شي عباد راهم يخلطوا فيا في اسمو في la page تاعي، ومن بينهم هذاك. Calculatrice، يا calculatrice، يرحم باباك، عفني، خطيني من سكايب، خطيني من اليوتيوب، انا حشيشه ضربه معيشه، غير راني اليوم نلبس لك الطاكيني، راك تشوف فيها الطاكيني هاي هاي غير 2 اورو هكذا، نزيد ندور عليك كيما ندور ندور عليهم، نقول لهم مش 100 اورو، فاهم؟ هو خليني tranquille، خليني في ال comment تشكها طبني في l'anesthésie. على بالك قاعد في ال fauteuil هذاك تاع الاخر، jamais بدلتو، فهمت؟ وقيلا راح نديرو الكلمه، نديرو كلمة في صحاب الهايد بارك، صحاب الغابه، ونطلعوا لك fauteuil تاع les dentistes باش تتكسر، رجلك في السما، راسك في السما، فاهمني؟ بدل بدل ال fauteuil هذاك حبيبي، فهمتني؟ Mathématicien، calculatrice، بالك بالك انا ما تخلط لي، تخلط بعد des commentaires مورا دير فيديو تقول لهم يا ودي الناس راهم يديروا les commentaires وراهم هذا وهذا، بعد انت تقول دير les commentaires اكثر منهم، ريحنا من التخلاط، ما حاجاش عليك شبرك، يحشمك برك ولا تجي بالك لا جات هذه المرة طوق لك ال compte direct normal، ريح tranquille خو، راح بيضرب البربوشه. الناس بكري قالوا لي عبد السردين يشمخ على بالك، ريحنا سي دكتور، سي mathématicien، ريح tranquille يرحم بابا. نضرب بعد l'anesthésie هذاك، نضرب بال formol، تعرف ال formol؟ ما تعرفوش؟ كاين بزاف ما يعرفوش ال formol، لازم تكون وليد البحر، انت وليد الجبال، انت وليد كيما نقولوا وليد القنطرة، وليد الحضارة، انت اللي محضر علينا بزاف، حنا غير الشط نعمو غير في الزيكو، فهمني؟ ال formol هذايا عن pharmacien، par rapport ال pharmacien، نسلم على pharmacien قسنطينه، يبعث لي une lettre كبيره، بارك الله فيك خويا، راني مسلم عليك بالبزاف، صحيت خويا، on reste en contact، فهمني؟ راني نبعث لك message، وان شاء الله نتلاقاو ونقصرو. هذا ال pharmacien هذا من قسنطينه بعث لي message برية، ما شاء الله، الناس اللي تعرف الناس. المهم يا السي calculatrice، فاهم؟ يا A plus B، هذا ريح tranquille، على بالك نضربك بواحد ال formol، على بالك ال formol هذا شنو هو؟ هذا c'est un produit، شفت الحوته كي يحكموها تكون شابه تحفه، ما يحبوش ترشا، يضربوها بواحد الدواء، يعطوا ال formol تي باش تبقى هكذاك، فهمني؟ تبقى هكذاك l'image تاعها ما ترشاش على الداخل ولا تيبس، تبقى هكذاك. هذاك هو لازمك ال formol يا صاحبي، يلبسوك في ال fauteuil في المتحف. ريح tranquille حبيبي، وريحنا من التخلاط هذايا، وريحنا من التخلاط تاع بر وبحر، فهمني؟ يوتيوب وسكايب. ريح tranquille، دير فيديو تاع ça fait longtemps ومازال ما استقنعتش، مازال ما فهمتش. ما قالوا جبنا راس الحمار ودرنا له شهرة، صبت ولد الحرام ورجع لحلاسو، هكذاك نتايا. عاود نطلع الفيديو، طلع الفيديو، ما باش راك حاب publicité بالبصوت جديد اللي دخلت به، ولا راك تخلط فيا سي قاعد لي في ال fauteuil، لابس les shorts ودار les chapeaux تاع ال hygiène، هذاك الشابو تاعك يلبسو في الزينات، فهمني؟ هذاك الشابو تاعك يلبسو في الوزينات يا خو. انا قلت لك ça fait longtemps قاعد ضربي في la crème في الدلاعة، هيا برك انا راه خرج ضرب شوية هو، راح شم شوية، والله العظيم راح شم شوية هو. عندك صحابك ولا عندك صحابك من كاميرا وبدات فين؟ يهضر مع شجرة، يهضر مع جبل، مع بحر، مع رملة، دير حاجة، c'est pas une vie privée، حط الكاميرا وروح، فاهم؟ روح صور على روحك، روح ما شناهي، شبك يضربك شوية هوا ولا يضربك الريح تاع. تاع الونزه ولا الونزه ولا اسمها هذه تاع الفلو هذا. ولا سير دير حاجة، دير حاجة مليحة. هذا ال fauteuil يقول لك دار قاعد على كاش ورقة تاع الهندي وصلت واش نوض تلامي كي وجهه. المهم انا ما نطولش عليكم، ça fait plaisir. هذه كاع la vidéo على واسمو كيما نقولوا زرق سعاني ساعد كليمون، انا مسلم عليك وكملها لك بهذه الاغنية تاع زرق سعاني.